نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشاكر شكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الحي القيوم الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن المتعال البر التواب العفو الرؤوف ذو الجلال والإكرام الغني الهادي الوارث الرب الأعلى القدير الكرم الأحد الخلاق المليك الحافظ النصير المحيط الإله المولى الستير القريب الجميل الجواد اليحيي الرفيق السبوح السيد الشافي الطيب المحسن المعطي المنان الوتر المبين